طبعا بهذا الفيديو راح اثبت لكم ايش قد الرجل كائن بسيط. ماولي، اول شي نفتح هاي، تمام. وهاي ثاني حركة فرح الرجل، وهاي ثالث حركة فرح الرجل، رابع حركة ما راح اشوفكم اياها لانه هوسة كلش. طبعا ريحة الوكالة يعني هاي بحد ذاتها راحة نفسية، وهنا ما راح احكي بس راح اشوفكم. قولوا لي هل هذا الفيديو مريح للنفسية لو لا؟ وطبعا اكيد اذا عجبكم سووا لايك واشتراك، يعني لا تنسون هاي الحركة اكيد.